حتى في السنوات اللي كانت قديمه اللي كان فيها الفساد غير مستشري ما فيهاش بحال هذا الفساد اللي كاين الان. وبالتالي السي وهبي بغى يدير واحد القانون جنائي على مقاس هذه الحكومه، بغى يحصر التعبير على الصحفيين. وحنا الان كنعرفوا الصحافه، باش ما نعاودش، الصحافه الان اغلبها غاديه في الجو مع الجوقه الحكوميه. الصحافه الحره تعاني من التمويل، تعاني من المضايقات. الناس الاحرار الشعب اللي بغى يعبر، المواطنين اللي بغاو يعبروا الان في خطوره تهدر. ذلك حينما تصدر اشياء داخل التواصل الاجتماعي غير صحيحه، هناك حالتين: حاله الصحفي الذي ينشر الخبر وهذا فيه عقوبات ماليه وغرامات وليس فيه مساس بالصحفي، ولكن غرامات وعقوبات ومنعه من ممارسه الصحافه في المستقبل. واذا كان ليس صحفيا ولكنه يمتهن الصحافه هكذا طفيليا ويقذف نفسه في هذا المجال، فهذه تعتبر جرائم. هذه الجرائم تعتبر جرائم حق العام، وسيطبق عليه القانون الجنائي، اي الاعتقال والمتابعه القضائيه والسجن الى اخره. السلام عليكم اخواني اخواتي، اهلا وسهلا بكم. كنت كنوجد واحد الفيديو عنده علاقه بصحاب السكن، القروض ديال السكن اللي كيقتطعوا عليهم الضريبه وباش يديروا الاسترجاع ديال ديك الضريبه. ولكن اليوم صراحه هو 4 يناير 2023. انا كنتذكر فيه واحد 4 يناير 2021 اللي اعتقلتني فيه السلطات واعتدوا على الحريه، يعني انتهكوا المحتويات ديال الهاتف ديالي وقدموا لي المحاكمه بدعوى انني كنصور في الشارع العام وكذا وكذا وكذا. وعندي صفحه كنت داير لايف على الصفحه ديالي الفيسبوكيه على واحد المظاهره قدام واحد العماله. هذا الحدث الان فكرني من ان بعث واحد التصريح ديال وهبي اليوم في القناه الثانيه، وكنت درت عليه فيديو قبل، اللي الان هو انه هذه القضيه الان ديال وهبي، لانه وهبي محامي وكذا ووزير العدل، جابوه للحكومه لان هو اللي زعم عليه اخنوش، هو مستشار القانوني في كل ما يتعلق بالخطوات اللي ممكن انها ديرها الحكومه. ولكن الان في مجال تكميم الافواه. الان هذا وهبي كيوجد لواحد القانون الجنائي اللي غادي يخليه هذا القانون الجنائي انه يتبع الحريات العامه، الحريات ديال التعبير. كاع اللي بغى دابا يعبر على الراي ديالو ويستنكر ويعبر وينتقد، راه غادي ينطبق عليه القانون الجنائي اللي كيوجدو هذا وهبي، وغادي يمشي للسجن. بمعنى انه الان وهبي قال لك اسيدي بذريعه تحت ذريعه، وهو شر هذا يعني حق اريد به باطل. قال لك للحمايه الصحافه على الراس والعين. الصحافه راه هي تدافع عن حريه التعبير اصلا. الصحافه الحره هي مؤشر على حريه التعبير، الصحافه الحره. ولكن الان من بين الصحفيين هناك 2 صحفيين ولا 3 في السجن. هادو صحفيين: مدير جريده بوعشرين، والريسوني، والثالث اللي نسيت الاسم ديالو، لم اتذكره الان. مع صحفيين اخرين، المهداوي اللي كانت تعتقل حتى هو. يعني هذه باش يكون عندك مدير جريده واكبر جريده كانت في المغرب، يعني من حيث العدد ديال النسخ، اخبار اليوم او الاخبار، وتعتقل الصحفيين بتهم مختلفه من اجل انه تسد عليهم، لانه كانوا يزعجون هاد الناس اللي كانوا غيجيو لهاد الحكومه. الان راه كيوجدون قانون جنائي ليتابع كل من ليست له بطاقه الصحافه، بمعنى انه التعبير الان سوف يكون مختصرا حصريا لكل من له بطاقه الصحفي. وحنا كنعرفوا حاليا مع احترامي للصحفيين اللي كنعرفهم مجموعه من المنابر كذا، ولكن اغلب الان الجوقه الصحفيه الان هي كلها جوقه اخنوش، جوقه اعلاميه تطبل لحكومه اخنوش ولوزير العدل ولوزرائه. هاد الناس بغاو انه هما بوحدهم اللي خصهم يعبروا، وباش غادي يعبروا على انهم يطبلوا ويديروا الاشادات ويديروا المقالات الكبيره اللي
لتأييد والإشادة بمنجزات هذه الحكومة، لأنه الآن ما بغاوش حتى شي واحد أنه يعكر عليهم يزعزعهم، لأنه الآن بداو الناس كيخرجوا الغسيل ديال هذه الحكومة. وكاين صحفيين يعني اللي اصلا قلال اللي كيخرجوا هذا الشيء، ولكن كاين ناس احرار، كاين الناس اللي كيعبروا عندهم تعبير في الصحافه في الصفحات، يعني في الصفحات الفيسبوكيه، في الحسابات الفيسبوكيه، في الانستغرام، في تيك توك، في الواتساب، في اليوتيوب. هذا الشيء كله الان وهبي، والحكومه ديالو بغاو يديروا ليه التجريم، بغاو يجرموه، انه انت كانسان درتي شي حاجه، نشرتي شي حاجه، غادي يعاقبوك بها. ما كنتيش صحفي غادي يطبقوا عليك القانون الجنائي، غادي تمشي للحبس. كانت عندك بطاقه ديال الصحفي، راه غادي تمشي عليه عندك غير الغرامه، باعتبار انه الصحفيين ما باقيش غيمشيو للحبس، لانه الصحفيين ديالهم ما خصهمش اصلا يمشيو للحبس. ولكن اذا ما كنتيش انت الان بطاقه، ما عندك بطاقه الصحفي، راه التعبير عندك اصبح في خطر، انك تعبر وان تمارس حقك الدستوري في حريه التعبير وفي الانتقاد وفي يعني حتى نشر الحقائق التي تملكها، التي تصلك الى نشرتها، راه سوف تعاقب بالقانون الجنائي اللي كيوجدوه الان. اذا هذه الحكومه الان تريد ان تحصر التعبير وحكر المعلومه، وعلى الصحافه فقط. الصحافه هي اللي خصها تعبر، اللي عندها حريه التعبير. باقي المواطنين ما عندهمش حريه التعبير، وبالتالي اللي بغى يعبر ويمارس الحريه ديالو في التعبير هو انه خصو تكون عنده بطاقه الصحفي، يعني انه خصك تكون معهم. وبالتالي الان الحكومه كتوجد مجموعه من الترسانات القانونيه، سواء على مستوى هادشي ديال الصحافه وعلى مجموعه من المسائل الاخرى، لانه وهبي قال لك راه دابا هو اللي مشى قال لهم ذاك الاجتهاد القضائي اللي في واحد الحكم اللي فيه انه ما غاديش نطبقوا قانون الصحافه على يعني واحد الانسان دار شي حاجه وشدوه وكذا، ما غاديش نطبقوا عليه القانون الجنائي، وانما قانون الصحافه، لانه قانون الصحافه لا يطبق على الصفحات الفيسبوكيه ولا الحسابات الفيسبوكيه. وبالتالي هنا فين خرجوا اعطوهم واحد الاتجاه، علما انه شخصيا انا تحاكمت بالقانون الجنائي، علما انه قالوا لي انتحال صفه منظمه بالقانون. وفي المحكمه انا قلت لهم انا ماشي صحفي، وحتى ذاك الباشا اللي شدني ديك الساعه وحيد لي الكاميرا الوسائل التصوير ديالي وعطاهم للبوليس وسلم لي البورطابل، عطاوه للناس ومشاو كيقشوا فيه وشدوه واعتقلوه 4 سوايع البورطابل ديالو ودخلوا ليه وصيفطوني للمحكمه وتحاكمت في المحكمه. ولكن القضاء القضاء في المحكمه كان نزيها، كان منتبها الى انه ما عنديش انا، ما كنديرش انا الصحافه، ما غاديش يطبقوا عليا القانون ديال الصحافه، وما غاديش يحكموني بالقانون الجنائي، لانه الصفحات الفيسبوكيه لا تدخل في اطار الصحافه. اذا الان كل شيء اللي عنده شي حساب فيسبوكي او صفحه فيسبوكيه او اليوتيوب او الانستغرام او الواتساب اللي فيه المسائل الداخليه، دابا خصهم يدخلوا لي اس ام اس ديال التليفون باش انه يراقبوها. لا بغاو يراقبوا الان كل شيء على اساس انه تكميم الافواه ديال الشعب، لانه الانتقادات ضد هذه الحكومه والخطوره ديال هذه الحكومه اصبح الناس يعرفونها. داكشي اللي كان مخبينه هو كيخرج للناس وكيعرفوا الخطوره، كيعرفوا الفساد اللي منتشر، من بينها الان الفضيحه ديال المحاماه اللي فيها اكبر فساد على الاطلاق، حتى في السنوات اللي كانت قديمه اللي كان فيها الفساد غير مستشري، ما فيهاش بحال هذا الفساد اللي كاين الان. وبالتالي السي وهبي بغى يدير واحد القانون جنائي على مقاس هذه الحكومه، بغى يحصر التعبير على الصحفيين. وحنا الان كنعرفوا الصحافه، باش ما نعاودش، الصحافه الان اغلبها غاديه في الجو مع الجوقه الحكوميه. الصحافه الحره تعاني من التمويل، تعاني من المضايقات. الناس الاحرار، الشعب اللي بغى يعبر، المواطنين اللي بغاو يعبروا الان في خطوره، تهضر يطبقوا عليك القانون الجنائي بانك ما عندكش بطاقه ديال الصحافه وانتحال صفه، وغادي يدخلوك للحبس، وغادي يولي
يعني السجون في المغرب غيكون فيهم اكبر عدد ممكن من المعتقلين بسبب التعبير وبسبب ارائهم المنشوره في الفيسبوك وفي الانستغرام وفي الواتساب. اذا هنا الرساله يجب ان تكون واضحه الى الجميع، الى الضمائر الحيه في المغرب، الجمعيات الحقوقيه، الاحزاب السياسيه اللي باقي فيها واحد ذره من المبادئ ديال الحقوق، لانه كاين اللي ناضلوا من اجل الحقوق لحريه التعبير وكذا. الان راه خاص هاد الناس هاد الهيئات انهم ينتبهوا، يتصدوا لهاد التعديلات اللي غتكون في هذا القانون الجنائي اللي غادي يمشي يصيفط عباد الله للسجن لانهم كيعبروا وما عندهمش بطاقه الصحافه، وبغى يدير الاحتكار ديال التعبير على الصحفيين ديال الحكومه. والسلام عليكم ورحمه الله.